ربي يرزقكم كامل متتبعاتي برنوستر، ربي يرزقكم الزوج الصالح اللي يحميكم واللي يرزقكم السعادة واللي يجبر بخواطركم كامل حبوباتي. قبل ما تبداو الفيديو ما تنساوش تخلوا لي هذيك ال j'aime تاعكم والتعليقات الايجابية تاعكم ودعوات الخير كامل لعروستنا الزينة، ربي يفرج عليها وربي يحميها وربي يكمل لها بالخير وربي يبقي عليها الستر ويرزقها الذرية الصالحة يا رب العالمين. نبداو فيديو نهار اليوم، رايحين تشوفوا جهاز العروسة الشاويه بعد هذاك الجري كامل، جريان تاع قداش من شهر. الحمد لله يا رب العالمين اللي قدرنا ربي ودرنا هاد الحوايج كامل. رايحين تستفادوا حبيباتي، يعني ما عليكم غير تروحوا تبارطاجيو الفيديو مع صحاباتكم حبيباتكم اللي راكم جايين عرايس عند الشاويه. لازم تشوفوا هذا الفيديو باش تشوفوا العرايس الشاويه وش يديروا وباش تشوفوا عاداتنا وتقاليدنا. هذا الفيديو راح نحكي فيه بالبزاف، اسمعوني وركزوا معي. كما راكم تشوفوا الله يبارك على جهاز عروستنا، ربي يكمل لها والعقوبة لكم كامل حبيباتي، العقوبة لكم بالشي اللي راكم متمنينه يا رب العالمين. هنايا التحضيرات الاخيرة، جهاز عروستنا رايحة يخرج يعني من بلاد الشاويه لبلاد الشاويه، هي رايحة عند ناس الشاويه. كما راكم تشوفوا هنايا التحضيرات الاخيرة، راهي قاعدة تخمل في الفاليزات تاعها، قاعدة تدير في الحوايج اللي شراتهم كامل وقاعدة تنظم. يعني كما يقولوا الايام الاخيرة تاع كي تخرجي من دار باباك، الدار اللي تربيتي فيها، الدار اللي كبرتي فيها، الدار اللي تألمتي، الدار اللي فرحتي فيها، الدار اللي مرضتي فيها، واول بيت حليتي فيها عينيك، يعني هذاك شيء صعيب بالبزاف. ما تحس بها غير الانسان اللي جرباته. صح انا ما جربتش هذاك الشعور وما عشتوش، لكن على بالي ونعرف وحاسه بكم كامل، لكن هذه هي سنة الحياة. رايحة يجي اليوم اللي رايحين تغادروا فيه دار اهاليكم، وربي يقدركم وان شاء الله تكونوا احسن امهات في الدنيا هذه يا رب العالمين، وان شاء الله يقدركم ربي ويزيدكم القوة باش تتحملوا المسؤولية وباش تكونوا متمكنين على الحياة الجديدة، لانه الحياة بعد الزواج راح تكون مختلفة. رايحة تكوني مع أهل غير أهلك، راح تكوني مع ناس ما تعرفي عليهم والو، يعني ربي يقدركم وانتم المؤنسات الغاليات. ربي يحفظكم وربي يكمل لكم كامل العرايس اللي راكم مقبلين على الزواج، ربي يكمل لكم بالخير يا رب العالمين. هنا حنعت لكم الجهاز تاع عروستنا كيفاش نظماتو، هذه تاع المستلزمات المكياج كامل البنات دارتها هنايا، وثاني هنايا les produits اللي تحتاجهم كامل دارتهم هنايا وزينتهم هكذا بابيونات هكذا، يعني كل وحده كيفاش تحب تزين. دوكا التزيين يبقى اختياري والذوق راهو يلعب الدور. بالنسبة للبساطات هذو ثاني حكمتهم بالدبله، دارت لهم les papillonnettes وزينتهم هكذا. حاولوا انكم تنظموا وترتبوا الحوايج نتاعكم من قبل هكذا باش تلقاو رواحكم à l'aise، خاصة الايام الاخيرة حاولي انك تخليهم لنفسك، تطلعي في نفسك وتعيشي اللحظات الاخيرة مع العائلة تاعك. شوفوا الدار يا البنات كي تخرج منها العروسة ولا كي تخرج منها بنتها، والله العظيم غير تولي مظلمة بالبزاف. جربتها عند الاخت تاعي، يعني كي تكوني مع انسانه تكوني موالفه، كي يخرج فرد برك، يغيب فرد برك من العائلة، تحسي بالدنيا ظلامت عليك، تحسي بالدار راهي فارغة خلاص. لكن ربي يقدرنا وان شاء الله مع الوقت نتوما توالفوا وحنايا نوالفوا على الغياب نتاعكم. هنايا كما كنتم تشوفوا كلش راهو مزين بالورد، كلش راهو مغلف، كلش راهو مرتب، وكلش راهو مستيكي. العرس وصل، يعني دوكا بدا العد التنازلي. هذو البنات الفليزات هذو كامل حكمت زينتهم ثاني. البساطات اللي دارتهم ثاني كاملة البنات زينتهم. هذو القفات كاين اللي دارت فيهم الصبابط تاعها، الصباب تاع الدار، البشامق تاع الدار ثاني لازم ديروا البنات، كثروا منهم. les tapis هذوك ثاني زينتهم. هذا هو جهاز عروستنا كما راكم تشوفوا. ان شاء الله ينال اعجابكم، وكل واحد يدير مقدوره، وكل واحد يدير الشيء اللي قدر عليه. الصح يبقى في لهنا، كي يكون راسك هاني وكي تكوني مهنية، يعني هذيك هي الدنيا وما فيها. هذه هي. ربي يكمل لكم كامل بالخير يا رب العالمين. ربي يلحقكم وين راكم متمنين وين راكم حابين توصلوا. انا شاركت معكم كلش بالتفصيل، وحاولت نعيشكم اللحظات، وحاولت اني نبارطاجي معكم لعل وعسى تستفادوا. ونرحب كامل العرايس اللي راهم قاعدين يقولوا لي رانا قاعدين نستفادوا وحنا جايين لبلاد الشاويه وحابين نعرفوا التقاليد وبارطاجي معانا وكلش. مازال كاين حبيباتي فيديوهات راح نعلمكم اللهجة تاعنا حنايا الشاويه، رايحة نحكي لكم على عاداتنا وتقاليدنا حنايا الشاويه. يعني حنايا عروستنا كي تجينا سوا برانيه سوا شاويه، يعني نتهلاو فيها، ما تخافيش ابدا، ارواحي وعلى ضمانتي. عجوزتك هي تعلمك وهي توري لك كلش بكلش، ولا كيما نقولوا حنايا تنعت لك كلش، التهلا ذي ما مخسدش. وعلى نياتكم ترزقون، يعني اذا كانت انتي نيتك صافية عند اهل زوجك فهما ثاني رايحين يكونوا معاك طيبون، الطيبون للطيبات. وهذه هي. الف مبروك لسلفة اختي، والعقوبة لكم كامل حبيباتي اللي راكم متمنين واللي تاخر الزواج تاعكم. نقول لكم ما تفشلوش وما تتغبنوش ابدا، فالزواج ماشي نهاية الحياة. كاين عندكم بزاف حوايج تقدروا تستغلوهم في حياتكم، حتى واذا كبرتي وكلش ادعي لربي سبحانه، الرزق من عند ربي سبحانه، ما راح يجيك لا من عند فلان لا من عند فلان، ورزقك راهو مكتوب وكلش راهو موجد، وانت ما كتب ربي سبحانه يجيك. هذه هي، ما بقى لي غير نقول لكم في امان الله، تهلاو لي في رواحتكم، تلاقاو في.